صافي الا كملتو بهذا ال rythme السيد ما راحش يعيط ولا كيفاه؟ لو كان الكبش ما يلحقش المواليه في الوقت راح نفيكم كاع، OK؟ كاع كيما راكم. Voilà. Maman, تفرينا نصيبو c'est sûr. ما يهمني والو، انا الكبش لازم يرجع. S'il le faut احرق الدوار بيه بمواليه وزيد مع خمس بهلالو. وشنو هذا؟ للكبش. مازال ما بعتهمش. ما تعرفش. هذا المال الكبش انت كي وليت بطاط تشرب. ما نروحوش كاع من هذا، نروح directement منا. تصبوا على الدشرة وتحميونا. فهمني واش كاين؟ تمسخروا بينا، جيتو تقولي ولا الضال هنايا، تمسخروا بينا. ها ما كاش les kalachs، ما كاش les grenades، ما كاش البازوكا، واحد ما عنده بازوكا في الدار. وين خبيتهم؟ حط غسلتك. لا. احنا في ال métier تاعنا ما كاش ترياح، ما كاش الحب، الغرام، كاسوندرا، الفيلم هندو، شاروخان، لا صافي تزقزق، ما كاش كاع، غير الخدمة هي كاع تخدم و c'est pas sûr تنجح.